جا البارح ضيف عندنا الرباط وغنشوفوه. بوركينا فاسو la même chose، les Sénégalais. شوف، كاين منتخبات اللي خدامه هذه مده. في كاع les catégories ديالو وكيلعبوا la finale ديال la Coupe du monde. donc ديالها مزيانين وخدامين وكيديروا. اذا حنا، انا بغيت نقول حنا مقبلين على مباريات غتكون صعيبه. انا صافي، félicitations، دزنا la finale، نديوها ولا ما نديوهاش، انا هذاك غادي يبقى شي حاجة اللي هي انا بالنسبة لي الحمد لله مشينا les Jeux Olympiques. ولكن واحد القضية اللي خصنا دابا نحطو قدامنا، البارح يلا دخلنا. الله يرحم لك الوالدين. المرحله. البارح تحطيتي قدام واحد ال calibre قوي. قوي من المنتخبات اللي ما غتكون سهله. انا ماني كنظن غادي تجيب la qualif. ديال الترتيب. واخا الماتش عندهم قاصح مع غينيا. شوف، انا كنقول، شوف مالي ماتش قاصح. شوف، انا مالي كنقول تقدر تجيبها، ما عليناش. اذا انت دابا دخلتي، راه الا ما خدمتيش، surtout هذيك la période ديال عام وشهرين. وشهرين، ما تبقايش تشوفي هاد اللعابه. دوك شي احتراف، غادي تولي ديك la date. la date FIFA. اللي كنهضروا عليها دائما ومنير، ما فيهاش الوقت بزاف ايمان. يا اما تكون موجود وعندك déjà النية شكون هو الفريق المنتخب، لان الالعاب الاولمبية حنا عشناها وشفناها، ال catégorie ديالها. mini Coupe du monde. الله يرضي عليك، ال calibre ديالها، ديال الفرق ديالها، ديال اللعابه اللي كيكونوا، كل شيء غريب هذاك الشيء. ونزيدك حاجة اخرى، دابا حنا على ما كنهضروا على المنتخبات اللي هي معروفة في القمه. انا ننزل معك شويه، ملي كنا انا ومنى كنتكلموا مؤخرا على اسيا وعلى ال mini coupe وعلى ال Coupe du monde ديال U20. U20. U20، شفتي المنتخبات اللي خرجوا؟ bien sûr. شكون هما المنتخبات اللي خرجوا؟ خرجوا المنتخبات اللي هي ما كيتسنى ما كيتكلم عليها. كيتسنى حتى شي واحد واحد. ما كيتسناها. حتى واحد ما كان كيقول راه المنتخب الاسرائيلي. اسرائيل. ما عمرك ما كنتي كتقوى يكون. وكيلعبوا كره. في اسيا كنا كنتكلموا على اليمن. اوزباكستان. اوزباكستان، وكنتكلموا. اذا هاد les Jeux Olympiques غلط اللي غادي يتصحابوا بانه راه غيمشي ليها العادي. ما غيمشيش لها شي واحد عادي، ما غيمشيش لها شي واحد عادي، غيمشي لها اللي غيتضارب. والناس كتهضر من دابا، فخر الدين. واللي غيتكرفص، حيت ماشي ساهلين المباريات ديالها وماشي ساهل العمل ديالها وماشي. اذا انا كنقول هذا الماتش ديال البارح يتخاد كدرس. كدرس. يتخاد لينا كدرس. عرفت ذاك المدرب، je sais pas شنو هو المشوار وشنو هو هذا. لا، انا اللي بغيتو ياخذ درس صراحة زعما، وكل الاحترام ليه، وشفناه البارح كيفاش كان كيتفاعل، اللي خصو ياخذ درس هو سي فوزي القجع. تابعك. لان اللي كياخذ القرار في هذا الشيء، باش نرجعوا ثاني للور، راه خدينا واحد ال signal في سبتمبر العام اللي فات، خدينا واحد الاشارة فاش كان عموتة باقي هو المدرب. هو المدرب. فاش خدينا ديك double التصرفيقه مع السينيغال. السينيغال. الناس راه ما دارت حتى شي رد فعل ديك الساعه، بقاو الناس ناعسين، مع العلم ان ديك الساعة ناقوس الخطر، اجيو راه هذا المنتخب راه خصو برنامج اعدادي ديالو. مشينا تشغلنا واش الشان U23، والناس باقا كتهضر على راه الشان غيمشيو ليها les U23، وتشغلنا مع داك المشكل اللي كان واقع، واش نمشي واش ما نمشيوش. donc ضيعنا بزاف ديال الوقت. راه الا الاستعدادات الالعاب الاولمبيه، اول حاجة ما نعمروش روسنا عاوتاني بداك الشيء ديال demi-finale ديال كاس العالم، لان الالعاب الاولمبية بوحدها. شوف بعدا l'objectif اللي بغيتي، شوف هاد la génération ديال اللعابه بغيتي ت préparer ها تكون في l'équipe première، donc تمشي دير Jeux Olympiques، برنامج اعدادي. ويا ريت تكون يرجعوا لواحد الصيغه، واخا كنظن صعيبة شويه. في وقت من الاوقات اللي كنتي كتعقل، كان اي match amical لعباتو l'équipe première، l'équipe espoir ديالها كتلعب match amical مع المنتخب الاولمبي. وقعتنا حنا نيت. حنا كنا espoirs ديك الساعة ولعبنا قدام l'équipe A، ديك الساعة كان العماري الله يرحمه. الله يرحمه. يعني كنا لعبنا في المحمديه، لعبنا مع فريق فرنسي، وهما تا هما لعبوا واقيلا مع فريق فرنسي، مع منتخب. كانت وقعت مع فرنسا، وقعت مع بلغاريا، ما عرفتش لاي حد غادي تقدر دار، ولكن لان المنتخب الاول متبوع دابا بالكان، l'équipe espoir متبوعه بالالعاب الاولمبيه. دابا هاد l'équipe olympique انا كنقول لك خصها تجلس. تمشي تخدم وتفكر في المستقبل. انا عام ماشي بزاف، عام كنقولوا حنا عام هي مع la préparation، مع الاختيارات، ومع هذا، ولا مع les matchs amicaux اللي خصك تلعب، وهذا راه ساهل باش يدوز عام، ولكن خصك تكون في الاوج ديال العطاء ديالك باش توصل. داك الشيء اللي بغيتي الاهداف. اما الا كنتي غير غادي تمشي تحط الرحال في فرنسا، الامور غتكون صعيبه. لا الامور غتكون. الالعاب الاولمبية ما سهلاش امون، surtout غادي تلعب تما قدام الجمهور ديالك. لا، جمهور ديالك ومن غير جمهور ديالك، كاع المنتخبات اللي كتمشي ما بقاش كيهمها هاد القضية ديال الجمهور ديالك ولا ماشي. لا، انت غيكون عليك واحد انت ضغط، ولكن لاعب لشي ناس. ولا كيبان ليا جميع المنتخبات تعلات على هذه القضيه، وانت كتلاحظها ما بقاش هذه القضية ديال. دايوغ شفنا البارح مع المالي اللي شفنا 16 شحال عامر وما مسوقينش نهائيا. ما ايمان هذه القضية ديال هذه، غير كنعطيك واحد الدفعة وداك الشيء، ولكن الشيء المنتخبات تبارك الله غادية وكتفوت هذا. انا هي انت حاضر، بالعكس راه كتشجعني حتى انا، حتى هذوك اللعابه تيفرحوا، تيكونوا حتى هما فرحانين وباغيين يقدموا مباريات في المستوى. هادشي اللي كاين. واحد السيد قال لك حنا تاهلنا كنتاقدوا، تقصينا كنتاقدوا، واش شوية ديال الرأفة بهاد اللاعبين حتى تسالي الدورة وديروا تقييم، ماشي ننتقدوا باش يتسمى انه راه كنتاقدوا في وقت الانجازات. هذا راي يسمحوا لي. لا، المسامحة، غير هو حنا الموقف ديالنا راه كاين قبل ما تبدا المنافسة بيني وبينك، حيت واحد الكلمة راه كنا هضرنا، راه الحلول الفردية غتسالي. الحل الفردي راه غادي ينفعك بالسيباري ديالك، بخنوس، بيونس طه، بريتشاردسون، الحل الفردي. ولكن المنتخب راه ما عاش بزاف باش يقدر يدير الحلول الجماعية. وحتى ال condition physique. انا كنتبع يعني كيف كنقولوا حنا المباريات، انا تكلمت معاك تيويلا البارح، مباراة راه كانت صعيبه، كانت درس، وخصو يعرف هذا الصديق ديالنا اللي اتصل بينا اللي قال لك النقد، attention، حنا راه غادي قلناها هذه السيمانة ولا كنقولوا الحمد لله عندنا منتخب اللي غادي يقدر، ولكن راه sur le plan individuel كجماعة راه ملي غادي تمشي، الا بغيتي تمشي للالعاب الاولمبية راه خص تكون موجود. هذه راه لعبتيها كتسمى كاس افريقيا. لا، متفقين. حيد كاس افريقيا وغتدخل الالعاب الاولمبية، سميها انت كاس العالم U23. voilà، ما عندهاش علاقة بهذا ال niveau اللي كنتي فيه دابا. ها علاش كنهضروا؟ ما حنا انتقادات هاد الوليدات اللي كيقولنا هو هاد الوليدات، حنا عارفينهم هاد الوليدات. رغم انني انا الوليدات الحمد لله كنتمناو لهم. علاش بغينا دابا ملي كنهضروا بحال هكا، بغينا شي معسكرات وبغينا نشوفوا فريق ولا منتخب اللي يمشي ان شاء الله للالعاب الاولمبية بما انها قريبه في فرنسا ويدير des bons résultats، ولما لا يوصل الى ابعد حد. مع انني ما كنتكلموش حنا على المدرب ونعطيو احكام قيمة على عصام الشرعي. يمكن عطينا الراي ديالنا فاش يلاه جا، طرحنا تساؤلات، قلنا هذا الشاب هذا شكون هو، le vécu ديالو، واش ال profil ديالو يصلح l'équipe olympique. في هذاك الوقت ملي دخلنا en compétition حنا مع l'équipe، الاولين اللي هما اللي موظفين هما اللي غادي يجلسوا معاه، الا كان يصلح تبارك الله، ما كانش يصلح هما يلقاو الحلول المناسبة. اما حنايا باش نعطيو احكام قيمة دابا لا لا لا، نهائيا ما يمكنش. احترام بعد، احتراما ليه. حتى الحل الفردي ما شفناش للاسف، منتخب بدون هوية. لا، الحل الفردي باش ماركيتي البارح، باش ماركيتي راه بعدو. لا، ولكن كان ناقص البارح. علاش؟ لانه خانتو ال condition physique. ملي كتشوف هذوك الفرديات هذوك انا كتعلموني attention، الفرق كيتفرجوا فيك غيعرفوك، المنتخبات كيتفرجوا فيك ايمان. انا منتخب مالي شفتك، انا شفتك ملي كيفاش كت démarrer، شكون هما اللعابه ديالك اللي كيقدروا يديروا la différence. غادي ندير لك واحد ال marquage على زلزولي zone ومعاك ون doubler عليك انا لعاب، عاود يجيك واحد كيجيوك جوج وكتولي تما. شفنا الزلزولي البارح كان isolé، والاصابه ديال السيباري حتى هي دارت واحد vraiment بدلات changeات زعما. وكمل بها première mi-temps. وكمل بها. انا حاجة بغيت نسولها لفخر الدين، c'est que واش هما اللي فرضوا الاسلوب ديالهم باش يكونوا les passes طوال ديال المنتخب الوطني المغربي، انهم ما بقاوش كيقدروا يديروا les passes. شوف، وقال لك عصام الشرعي رجع، alors que واش المالي اللي فرضت على عصام الشرعي انه يرجع؟ انا كنقول لك بانه المنتخبات كتفرج فيك دابا، هادو منتخبات ديال افريقيا كيقراك. شتي عاوتاني نعاود نكرر لك، ملي كدوزي للجهة الاخرى ايوا تيشرب بحال كيشدك الماء وكيشرب، كيعرف كيفاش كتحرك، ملي كتحرك وملي ما كتحركش. هذو القوة الضاربة ديال هذوك المنتخبات ديال اوروبا وديال l'Amérique latine وديال كل شيء. غادي تلقى واحد le niveau. حنا بغينا الدراري ان شاء الله من بعد هاد المشاركة، حيت عام انا تنقولها عام راه قليل. يوسف قال لي خويا منير كنسمعك دائما كتقول كاس افريقيا للسيدات مؤهلة لكاس العالم، راه خطا، النسخة ديال 2024 هي اللي مؤهلة لكاس العالم، وراه كنهضروا على كاس افريقيا للسيدات ديال 2024 هي اللي غتكون مؤهلة، حيت 2024. في انتظار بعد القرعه، غادي دار اليوم القرعة ديال ال Champions League وغدا غدار القرعة ديال النهائيات. راه.